قديش صار لك ما اطلعتي بحالك على المراية؟ كارت خليكي تطلعي. شو بدك مني نديم بركات؟ أنا شخص شايفك، انعجب فيكي. هلا بصدق حالي. ميسم عبود، أنا مغروم فيكي. هلا إذا هو بده يتحداني فليكن، ما رح أسمح لحدا إنه يقطف هيدي الوردة. مين بده يقتلك؟ العائدة يوميا 5:30 على LBCI دراما.